السلام عليكم ميزاميغوس، مرحبا بكم قناتكم ميدو لايف ديال الحمام الزاجل والتجارب اليوميه. كما كتلاحظوا معنا خوتي، واحد الفيديو هذا غير قلت نبارطاجي معكم هذا الاختراع اللي اخترعت، وانتم غادي تقولوا لي ان شاء الله باذن الله. وتحياتي ليكم. واحد البارتيات راه دبرت عليهم بحال هكا، هما شبيكات هادو ديال العلاقات بحال هكا، فيهم هاد الشبيكات هادو. قلت غادي نستغلهم وغادي تلاحظوا معايا خوتي الديكور اللي درت ليها ان شاء الله باذن الله. ها هي خوتي، راه فيها واحد اللعيبات هادو راه استعملتهم باش ندير لهم اللعيبه ديال المجر ديال الكاليبوتي. غيوليو بحال هكا خوتي، كما كتلاحظوا معانا المجر ديال الكاليبوتي. نجي هنا انا قاده خوتي معكم، هو مجير ديال الكاليبوتي كما كتلاحظوا معنا خوتي. بدا يتنقل البزق حاشاكم واعزكم الله، وهذا بحال الكاليبوتي. وراه دابا نوريكم النتيجه النهائيه. راه اخترعت واحد اللعيبه، ها هي فيها المجير ديال الكاليبوتي، ودرت ليها السدادات ديالها من هنايا ومن هنايا، قسمتها وغيوليو بحال الوقوره ديال الدكوره، وهادو غادي نعلقها في الحيط. ها هي راه عندها اللعيبات ديالها خوتي فين تعلق من الحيط، في الحيط ديالك وتعلق الفوق، ويجي تحت منها واحد اخر يجيو بحال الوقوره للدكوره ان شاء الله، باش ملي نقسموها خوتي غيوليو الدكوره. ها نتوما غادي تبان لكم دابا الصوره كامله تبارك الله خوتي. والحافظ الله الحافظ الله. هادو نخليهم وقوره للدكوره بحال هكا. عاوتاني وقيته الانتاج غنحيدوا لهم هذيك القسمه ديالهم ديال الوسط، نحيدوا لهم القسمه ديال الوسط ونحطوا عليهم الطويجين ديالهم باش نحيد هذوك الوقوره الكبار اللي عندي في البروديكسيون، حيت هذوك كبار بزاف. والحافظ الله الحافظ الله. ها نتوما خوتي راه خدامين، ها نتوما راه الفيسوس والسيركل ومسامر، شدوا العبارات كنقطعوا كنفصلهم، انا عندي بزاف منهم اخوتي. والحافظ الله. وتحياتي لكم، وقولوا لي النظريه ديالكم اخوتي. راه كتصب عندنا الشتا اخوتي، راه الا سحت الشتا ان شاء الله راه غادي ندير واحد الفيديو ان شاء الله اجمعين تولعوا فيه. ما سحاتش راه ان شاء الله راه واقيلا غادي نديروا فيديو نتولعوا فيه اجمعين الا ما خرج لنا شي بلان. وتحياتي لكم ميزاميغوس، احبكم في الله. كان معكم ميدو لايف، ونتشوفوا ان شاء الله في شي فيديو. تحياتي لكم.